مقتل قائد 103 صاعقة وروايات جديدة وخطيرة عن مقتل العميد عادل رجائي، والشعب ما زال ينتظر بيان القوات المسلحة. خليني أذكر حضراتكم قبل ما أقدم ضيفي الكريم أني طوال الأسبوع اللي فات أكتر من 5-6 مرات لحد ما وصلت المرحلة أني خايف أن تكونوا شعرتم بالملل، أكدت على مقولة واحدة بس، تعالوا نتذكرها سويا. هذه المقولة متعلقة باستشهاد العميد عادل رجائي. خليني أذكر حضرتك للمرة الثالثة في حلقة النهاردة إن موضوعين بس لم يصدر بيهم بيان من المتحدث الرسمي باسم القوات المسلحة، موضوعين بس من ساعة الانقلاب العسكري. الموضوع الأول هو تيران وصنافير التي لم يصدر بيان بخصوصها حتى هذه اللحظة رسميا من قواتنا المسلحة، والموضوع الثاني هو العميد الشهيد عادل رجائي واللي مر عليه 48 ساعة على استشهاده، لحد دلوقتي المتحدث العسكري لم يصدر بيانا بخصوص هذا الموضوع. وبيننا واقفين خلينا نحط علامة استفهام كبيرة جدا جدا، لماذا؟ ونسأل تساؤل بريء جدا جدا بكبر علامة استفهام، لماذا لم يصدر بيان بخصوص هذين الموضوعين خصوصا؟ سؤال مهم جدا، حاول تراجع او تدور على اجابته مع نفسك. انا معك. وفي محاولة لاستعراض من برنامج مع معتز كل ما حدث، كل جديد، كل حكاية وكل قصة تتم الآن أو تصدر الآن في مصر بخصوص استشهاد العميد عادل رجائي في ظل غياب الرد الرسمي من القوات المسلحة حتى هذه اللحظات، بدعوكم للترحيب بضيفي الكريم في الاستديو دكتور محمود رفعت، الرئيس المعهد الأوروبي للقانون الدولي والعلاقات الدولية. دكتور محمود أهلا وسهلا بيك. أهلا بحضرتك. عايز أقول لحضراتكم امبارح صدر طلع فيديو على السوشيال ميديا. الفيديو لفت انتباهي حقيقة. دايما عودتكم وبنحاول وبنتحرى الصدق والصراحة والتأكيد واليقين والبحث، اولا ارضاء للمولى عز وجل، ثانيا حرصا على احترامكم وعلى مهنيتنا، وان احنا ما نصدر لكوش حاجة ما نكونش متأكدين منها، واللي مش متأكدين بنقول لم يتسنى لهذا البرنامج التأكد منه. حقيقة الفيديو لفت انتباهي جدا، رغم انه لم يتسنى للقائمين على هذا البرنامج انه يتأكد من كينونة هذا الفيديو، ولكن الفيديو ساب ردود افعال كبيرة. اعتقد ان الفيديو ترك جدل كبير وما زال الجدل مستمر حتى هذه اللحظات. عشرات الاسئلة سواء كنت حضرتك بتتفرج على الفيديو للمرة الاولى او اتفرجت عليه دارت في ذهن حضرتك، ولكن حتى هذه اللحظة أيضا لم يصدر أي بيان رسمي من القوات المسلحة بتوضيح هذا الفيديو. هتقول لي في فيديوهات كتيرة منتشرة دلوقتي الضباط والناس بتقول رسائل، تمام، ولكن هذا الفيديو مختلف. كمية المعلومات، الأسامي، ذكر الأسامي لأول مرة، هذه الطريقة، هذا الإلقاء، حاجات كتيرة جدا، ولكن هذه ليست القصة الوحيدة. في الجانب الآخر الزميل العزيز هيثم أبو خليل طلع وقال لك الفيديو ده اللي عمله عطوة كنانة. حاولنا نتواصل مع عطوة كنانة قافل تليفونه طول اليوم. الصفحة الرسمية التي ينسب إليها أو تنسب لعطوة كنانة هي حقيقة مش موثقة، ولكنها الصفحة الرسمية، ورهانا على الهوا يا جماعة. قالت عطوة كنانة قال لا علاقة لنا بأي فيديو يخص الجيش أو الإخوة السودانيين، وآخر فيديو لنا هو ما كانتش صدفة للدكتور عيد سعيد مبارك من أسبوع، وارحمونا من الهري والفتي. ولكن بنحاول نكلم بقى عطوة عشان نتأكد أولا إن هو كتب الكلام ده، والأهم إن دي الصفحة الرسمية بالفعل. عطوة ما بيردش لحد دلوقتي. عطوة كنانة لم يستجب لهذا الرد، ولكن لو أنا بتفرج على الفيديو افتكرت إن في شخص من أكتر من 3-4 أيام حكى القصة في تقريبا 17 تويت. هو ضيف الكريم دكتور محمود رفعت. دكتور محمود تاني برحب بيك. كانوا 17 تويتة اللي حكيت فيها هذه القصة، 18 تويت. لما قلت القصة دي من 3-4 أيام، حقيقة دلوقتي في 2 بس بيحكوا هذه القصة، 2 يعني ذو كينونة. الفيديو اللي انتشر انتشار كبير جدا من امبارح، وال18 تويتة اللي حضرتك تحدثت فيهم. تاني بأكد لحضراتكم قبل اسمع اي رد من دكتور محمود، وقبل ما اخد اتصال من زميلي العزيز هيثم ابو خليل اللي بيتبنى ان هذا الفيديو من انتاج عطوة كنانة، اللي عطوة المفروض انه انكر ولسه مش عارفين نوصل له.
حقيقة ليس لدينا تأكيد، ولكن بنحاول في الدقائق المقبلة ان احنا نمارس عمل اعلامي ومهني حقيقي. ليه؟ لانه موضوع خطير. ليه؟ لان جيش بلدنا يهم الكل. ليه؟ لان المشكلة ابدا حتى مع الانقلاب مش مع جيش بلدنا، هي مع قيادات فاسدة تسيطر على هذا الجيش. ليه؟ لانه كل الناس اللي بينتموا لاسم مصر حريصين على هذا الجيش، والكلام اللي بيتقال كلام خطير لازم يتم تفنيده، او نكتشف ان الفيديو مش سليم، او للاسف نكتشف انه حقيقي. كل ده بنحاول نستكشفه مع بعض. واخدين بالكم من الجمله؟ بنحاول نستكشفه مع بعض. دكتور محمود، حقيقه انا عديت على التويتات لما قريت التويتات اللي حضرتك حكيت فيها القصه سريعا وما ركزتش. انت عارف كميه الالعاب اللي اتعملت علينا من المخابرات في الخمس سنين بقت خلت الواحد يعد صوابعه اللي هو عارف انهم 5 3 4 مرات عشان يفضل متاكد ان هم 5. تعال نستعرض الاول مع بعض التويتات اللي انت قلتها وبعدين اسمع تعليقك. دي القصه زي ما حكاها دكتور محمود رفعت، تحب تقراها حضرتك افضل للناس افضل مني؟ اتفضل يا دكتور محمود. اغتيال العميد أركان حرب عادل رجائي قائد الفرقة 9 من الرعاة أمام منزله بالقاهرة امتداد لنحر جنود سيناء منذ أيام، والفاعل واحد كما سأوضح هدفه. 2 يوم 18 أكتوبر. أنا بدأت أتكلم في التفاصيل الدقيقة يعني في الأمر، وقلت أن يوم 18 أكتوبر انطلق من العريش نحو القاهرة 8 أشخاص، بينهم 2 من منفذي هجوم الزقدان في سيناء منذ أيام بسيارتين قادهما ضابطين مخابرات حربية. بعد كده يعني وصلت في الأمر بالتفاصيل أن تغريدة رقم 3 تم إحضار السلاح الذي استخدم لقتل العميد عادل رجائي من العريش داخل السيارتين تابعتان للمخابرات الحربية، وقاد أحدهم ضابط برتبة رائد والآخر هو كان برتبة نقيب. التغريدة بعد كده رقم 4 إن وصل قتلت العميد عادل رجائي إلى القاهرة حوالي الساعة 2 صباحا يوم 19 أكتوبر، وذهبوا مباشرة لشقة تم استئجارها لمدة شهر واحد ببطاقة مزورة في مدينة نصر. أنا بعد كده هوضح هي فين في مدينة نصر، هي كانت في الحي الثامن. هنكمل التويتات اللي انت بتحكي فيها الحكايه. تمام. حقيقه لما بصيت على التويتات مش تقليلا من شأنك ولا اي حاجه، انا بتكلم منتهى الصراحه. حقيقه الواحد بيسمع عشرات القصص والموضوع كبير. عندي شك بنقله للناس طوال الاسبوع، بقول لهم يا جماعه ليه القوات المسلحه ما اصدرتش بيان؟ لكن حتى ومش هتصدر مش هتصدر. لا مش هتصدر. انت بتصدر ليه؟ يعني مش ممكن القوات المسلحه تصدر بيان خلال الساعات المقبله؟ صعب شويه، يعني مش الساعات المقبله، هو ممكن الايام او الاسابيع المقبله هتصدر انها القت القبض. مش القت القبض، مستحيل تلقي القبض، انها قتلت العميد عادل رجائي في مشهد سيتكرر يجيني اخر مرة. يعني ايه القوات المسلحه بتقول هتتكلم خلال ساعات؟ مش ساعات، ايام او اسبوع او اسابيع. هي هتعلن القوات المسلحه ان قتلت العميد عادل رجائي. السيناريو المحطوط مسبقا. طيب قتلت اللي قتلوه ولا قتلت اللي قتلوه؟ قتلت اللي قتلوه على نمط ما قتلت 5 ابرياء وقال دول اللي قتلت ريجيني. بعيدا عن التويتات والقرايه المنهجيه، 18 تويته خلاصتهم ايه؟ قصه كما حضرتك صدرتها للناس، عباره عن ايه؟ القصه تبتدئ يوم سيناء، يوم نحر جنودنا في سيناء. انا كتبت برضو حوالي 20 تويته تقريبا على ما اذكر، شرحت تفصيلا ايه اللي بيجرى في سيناء، وان ازاي ان الهجوم دوت هو مشابه لرمضان 2012، وان ده تم بقياده او من عصابات محمد دحلان، ووضحت ان في حوالي 8000 شخص من رجاله محمد دحلان موجودين في سيناء، وان ال 8000 شخص دول يعني بيعملوا عمليات ارهابيه والى اخره. واديت برضو تفاصيل عن نحر الجنود في سيناء، وان ازاي ان تم بمضاعفة الخدمة الليلية، وإن إزاي تم إحضار ناس من السجون لنقطة زقدان إلى آخره، وما المقصود بالعملية. ده رقم 1. أيوه. وأنهيت التغريدة دي بتحذير ان في مخطط يا جماعه، احترسوا ان الارهاب هيوصل للقاهره وهيوصل بعض الاماكن الاخرى في جمهوريه مصر العربيه على ايد السيسي، ولان السيسي مش هو اللي بيدير الاجهزه الامنيه، اللي بيدير الاجهزه الامنيه محمد دحلان. وانا كررت في تويتر التغريده دي كتير، ان انا احط الصوره بتاعت محمد دحلان وهو مجتمع برؤساء الاجهزه الامنيه، واؤكد على برؤساء الصحف المصريه، وهو قاعد كده على راس الطاوله كمدير لهم وهم مرؤوسين من حوله،
وبأكد ان هو بيقعد مع الاجهزه الامنيه مع رؤسائها بنفس المنظر. فحذرت في ذلك الوقت ان اللي حصل في سيناء سيمتد الى القاهره، لان ده مخطط كامل. انا تقريبا وصلت لي نسخه منه او عندي يعني اطلاع عليه. مصادري في كده يعني ممكن نتكلم فيها فيما بعد، موثوقيه المصادر، ولكن انا بأكد والاحداث تؤكد موثوقيه مصادري. انا لم اتحداك. شوف من سنه ونص او سنتين انا بتكلم في اغتيالات وفي حاجات هتحصل وفي حاجات حصلت اتحداك هات لي حاجه واحده انا اتكلمت فيها لم تقع. هات لي حاجه واحده فقط. لان مصادري موثوقه على اعلى درجه من الموثوقيه. فاللي حصل ان انا حذرت في ذلك الوقت ان حاجه هتحصل. بعيدا عن احنا اختلفنا في حاجات يعني ايا كان هي، انا مش عايز، انا يهمني النهارده العميد بعيدا عن اي اختلافات او القصه دي، مش دي الحكايه دلوقتي احنا ما اختلفناش في احداث، احنا اختلفنا في قراءات سياسيه. تمام. مش في احداث. دلوقتي انت بتقول ان القوات المسلحه هي نفذت عمليه اغتيال، وان احمد ابن السيسي. لاول مره يتذكر احمد في حكايه محمود، عفوا محمود انا محمود كتبت احمد غلط. انا كتبت غلط. اسمه محمود. محمود عبد الفتاح السيسي بالظبط كده، هو اللي قاد هذه العمليه بالضبط. طب الفيديو ما بيتكلمش عن ده وما بيتكلمش عن دحلان، بيتكلم عن مملوك، والناس تسألت. هو مملوك قتل اللواء عمر سليمان. مملوك علي مملوك في سوريا، والكلام ده على مسؤوليتي الشخصيه، ان علي مملوك من قتل عمر سليمان. مسؤوليتك الشخصيه هتتحمل كتير. اتحمل كتير جدا. الموضوع اللي انت بتتكلم فيه ده يعني لو مسؤوليتي الشخصيه قد يبدو لوهله لبعض الوقت لبعض المتابعين انه ممكن يكون زي ترويج المخدرات. سامحني انا بتكلم باسم الطرف الاخر. اولا انا رجل قانون فاعرف جيدا عقبات ما اقول لو كان كاذبا. وأعرف جيدا خاصة أني مقيم في مجتمع في أوروبا من السهل مقاضاتي. وأدعو أي حد شايف أن أنا بقول أي حاجة يطلع قادين الصبح. علي مملوك من قتل عمر سليمان. أنا بأكد لك كده. عمر سليمان تم قتله في سوريا، واللي راح أمريكا هو عمر سليمان، ولكن كان انتهى. والمادة السامة. وإيه اللي ودى عمر سليمان سوريا؟ أنا بس مش عايز الموضوع تتشعب مني. إيه اللي وداه سوريا؟ المرحوم عمر سليمان كان بيشوف ان اسقاط النظام السوري خطأ، فذهب اليهم ليدعمهم، ولكن هم اصطادوه وكانوا هم مخالب القط، لان كان في ذلك الوقت مطلوب تغييبه عن الساحة نهائيا. وايضا كان صندوق اسود ليس للاخوان كما يظن البعض، وليس كما صرح هو كان صندوق اسود للتسليح في عصر مبارك وما قبل مبارك وللقضية الفلسطينية. فكان مطلوب تغييب عمر سليمان من محمد دحلان اللي ليه ايد في الامن السوري بالمناسبه، يعني عشان تكون عارف يعني. ولذلك تم قتل عمر سليمان في الجمهوريه العربيه السوريه في احد الاجهزه الامنيه بوجبه عشاء في ذلك الوقت، وذهب امريكا واعراض مرض مفاجئ ظهرت عليه، وفي اقل من 10 15 يوم توكل على الله، مع ان صحته كنا شايفينها. طيب خلينا من عمر سليمان. انت متاكد ان السوريين اللي قتلوه؟ لان دي كمان قصه كبيره. خلينا نركز الاول في عادل رجائي. اولا بتتفق مع الفيديو في نسبه قد ايه؟ لا هو الفيديو صحيح 100%. هو 100%؟ 100%. يعني الخلاف الرئيس بسبب الحواجز. الناس مش قادره تفهم يعني ايه يكون الحواجز الاسمنتيه هي السبب في قتل عادل رجائي. هوضح لحضرتك. لازم نفهم يعني ايه الفرقة 9 مدرعات الأول. الفرقة 9 المدرعات دي شغلها الشاغل تأمين المنطقة المركزية. المنطقة المركزية في لغة الجيش المصري بتعني القاهرة الكبرى والمناطق الحساسة فيها. المناطق الحساسة فيها هي مناطق السفارات والمناطق الحيوية اللي هي ميدان التحرير عشان في المجمع، مناطق الوزارات اللي هي على الكورنيش بتمتد مش عارف وزارة الخارجية، وزارة الداخلية جوه في الشيخ ريحان. المنطقة دي هي الأخص قوي، ولكن هي تأمين القاهرة بصورة عامة. دي بتنزل، هي وحدة تعد احتياطية في الجيش مش قوة ضاربة. ولكن هذا التأييد لعزل الإخوان أتى بالسيسي، فبالتالي بعيد عن التهديد اللي حضرتك ماشي فيه خليني أنا أكون فج شوية وأقول الأمور بمسمياتها. هذا إجرام ارتكبناه جميعا. الفيديو بيتكلم في تعبير في اللغه العسكريه بيقول لك النقطه صفر في التسجيل. يعني اللي هو المكتب نفسه اللي طلع منه تسجيل، او الشخص يكون موجود في المكان نفسه. هو يبدو خالص من الشخص اللي بيتكلم في الفيديو دوت التفاصيل اللي بيعطيها، نوعيه التفاصيل اللي بيعطيها ان هو من اللي موجودين في المطبخ، من النقطه صفر، من الدائره صفر اللي هي قطرها لا يبعد عن نصف عن نقطه الدائره كثيرا. فبالتالي هو بيتكلم من كده. انا تكلمت بطريقه بانوراميه اكثر
لان مصادري اوسع، انا مصادري من النقطه صفر، من ناس بتبقى بداخل المطبخ ومن ناس اخرى. لان برضو انا هدي للساده المشاهدين معلومه، ان موضوع انك انت تستنى حد يجيب لك معلومه من مكتب دي ادمت قوي يا جماعه قوي. ده الكلام ده كان في الستينات. النهارده حته جهاز زي ده يعني في حجم علبه سجاير تقريبا بيرصد لك تسجيلات. أنا أؤكد أيضا على مسؤولية الشخصية أن من يدير الأجهزة الأمنية في مصر حاليا هو محمد دحلان، ورجله الأول وأصبعه الأول هو محمود بن عبد الفتاح السيسي. وأنا عبد الرحمن كاتب، انا اسف في المقاطعه، انا بحاول استاذ معتز، على فكره صوت الشخص اللي مسجل فيديو اللي خاص بالمقتل العميد رجائي هو احمد وصفي، بالله ركز في الصوت. هو الراجل اللي مسجل مغير صوته، وما اعتقدش ان احمد وصفي في وضع يسمح له، انا بتكلم على التحليل المنطقي ما عنديش اي معلومه، بوضع يسمح له ان هو يسجل فيديو زي ده. حقيقه ما اعرفش، ما عنديش تاكيد. ربما، بس ما اعتقدش ان هو احمد وصفي يعني. بس يعني لان هو يبدو ان هو طويل شويه عن احمد وصفي، يعني احمد وصفي قصير. المهم يعني ربما. المهم المصادر متنوعه عندي. كتير ما يعرفوش ان انا مش بس محامي دولي، انا عضو نقابه صحفيين في بريطانيا بالمناسبه. ويعني وده الكارنيه اهوت اللي يثبت. انا كنت حاططه قبل كده في التضامن مع نقابه الصحفيين المصريه. يا ريت الكاميرا خدوا يا ابراهيم بالله عليك الكارنيه ده. عضو نقابه الصحفيين البريطانيه. انا عضو نقابه الصحفيين البريطانيه. ومش هقول لك لا، الصحفي لا يسال عن مصادره كقاعده عامه. انا بدي لك اهو يا سيدي يعني كيفيه المصادر وتكنولوجيا المصادر بتيجي ازاي. انا يعني صحفي رسمي، انا بروفيشنال جورنالست، انا صحفي رسمي معترف بيا من وزاره الداخليه البريطانيه ان انا جامع معلومات كصحفي. طيب زي ما قلت لحضراتكم عندنا فيديو عرضته ليكم وممكن نعرضه تاني، وعندنا قصه دكتور محمود رفعت والنار، وموضوع ان واحد النهارده يطلع بهذه الصوره وهذه الاريحيه اللي هو ممكن يتجاز فيها بمنتهى السهوله ويطلع يتكلم، وان هو عادل رجائي رحمه الله عليه طلع يهدد السيسي ويهدد صدق صبحي ويروح السفاره الامريكيه. الكلام ده كله معلش، وان زوجته متامره عليه والقصص دي، الكلام ده يعني بعد الثوره والانقلاب انا اجد ان هو، ان انا عشان اصدقه كمواطن حتى عادي اجد ان هو من العبث. اللي عايز يعمل حاجه مش ما بيقولش، ما بيطلعش يحط نفسه قدام المدفع. حضرتك بس معلومه ممكن كثير من المشاهدين ما يعرفوهاش، ان في قضيه قتل عسكريه في 4 من الضباط خارج مصر بالفعل، وانا بحاول معاهم بس يعني يعملوا مشاركه صوتيه معايا ويرفضوا خوفا على ارواح اهاليهم، خوفا على اصطيادهم خارج مصر. فما بالنا ان هم على خط النار. الجيش ما فيهوش تفاهم. قضيه يعني رابعه عبر برنامج حضرتك، غير بقى البحريه وذات عسكريه وغير قضيه احمد رمضان الدالي، في قضيه رابعه مش عارفين نجيب فيها معلومه، وفي عدد كبير من الضباط تم اعتقالهم، وبيروحوا حضرتك مجموعه 75 مخابرات بيطلع فيهم الافاعيل يعني. فان حته ان الضابط يطلع النهارده ويطلع في عربيته ويطلع يقول الكلام ده، ونسيب بقى الكلام ان دحلان ويتقال ان احنا في تنصت في دايره 25 كيلو 25 كيلو، وان من يدير الكلام ده كله لا يفيد ثورتنا. مع احترامي الكامل لكل من يقول هذا الكلام، احنا النهارده بعد الثوره والانقلاب لدينا عقل ولدينا منطق ولدينا ورقه وقلم بنفكر فيها ونقرر فيها. مع احترامي الكامل لكل من يصور فيديو انا العقيد فلان والنقيب فلان، لدينا مصادر حقيقيه بتجيب لنا قضايا حقيقيه ونعرف كيف يحكم الجيش الان بالحديد والنار. مصادرك بتقول لك انه حاولت تتواصل معايا يا استاذ هيثم بخصوص هذا الفيديو؟ عادل رجاء حضرتك حتى هذه اللحظه ما فيش حد حرك، يعني هناك من تبنى وقال لنا وطلع لنا بيان، وهذا البيان يعني في بعض شبهه الحقيقه، وبيعادوا لنا الفيديو اللي هم لواء الثوره. وقبل كده حضرتك في حركات ثانيه لا استطيع ان اجزم حتى هذه اللحظه هذه الحركات هل هي فعلا بدايه لحركات عنف من تيارات معينه ام هي حركات مخابراتيه. احنا كل مره بنزعم ان هي حركات مخابراتيه، ولكن في بعض الحركات فعلا زي حركه حشد جايبت لنا استاذ معتز، جايبت رصد لموضوع المفتي، سواء نتفق او نختلف ان الكلام ده في بعض الموضوعيه ام لا، لكن جابت بعد كده موضوع اغتيال امين شرطه وعربيه تويوتا كورونا بتاعته والمسافه صفر فعلا بيتم تصفيته. في هناك بعض التحركات، لكن يعني موضوع ان واحد النهارده راح يخبط على بيت السفير الامريكي، يعني ممكن هذا الجدل كله يحسمه في الاخر بيان. لا يا استاذ هيثم عفوا، بس استاذ هيثم انا عايز اقول لحضرتك على حاجه، هو ما حدش بيخبط على بيت السفير الامريكي. لو حضرتك لاحظت كلام السيسي
للتلفزيون، لاحد التلفزيونات الامريكيه، لما قال احنا سلمنا قائمه للامريكان بالاسماء المفرج عنهم جنائيا وسياسيا. لو حضرتك تابعت التصريح ده تدي لك مؤشر ان السيسي بقياداته يعني منبطحين راكعين امام السفاره الامريكيه في القاهره. والسفاره الامريكيه في القاهره يعني القاهره تحولت بيروت في السبعينات. انت عارف بيروت في السبعينات لما كان يا دكتور محمود، التعامل مع الامريكان ومع جنرالات، الشخص الضعيف اللي قدام حضرتك اللي هو الشخص اللي هو العبد الفقير لله، انا اعلم جيدا حضرتك يعني في مستوى معين يا دكتور محمود بيتعامل متفق معاك، ولكن هو الامور بص يا استاذ، دي الحقائق دلوقتي، هي بقى دي الحقيقه دلوقتي صدقني. ماله يا سيدي الفاضل بموضوع السفاره الامريكيه؟ ما احنا النهارده جبنا الفيديو دوت واديناه اي حد خبير امني ويحلل كل كلمه اتقالت فيه. علينا انتوا يا جماعه بتهرجوا، اللي بتعملوه ده، والتاني لابس لابس لبس النينجا وطالع لك ضابط جيش ومتصور لي في خارج مصر. لا خلينا من الفيديوهات الثانيه هيثم بالله عليك، خلينا من اي فيديو تاني، خلينا في الفيديو ده. بتفسر بايه من وجهه نظرك انه ما فيش بيان من القوات المسلحه بعد مرور 8 ايام على استشهاد العميد عادل رجائي؟ حضرتك النهارده العميد سمير والمجموعه دولت في حاله من حالات الغيبوبه. لو حضرتك تابع معايا يا استاذ معتز، لو طلعوا بيان في موضوع عمليه دمياط والحادثه اللي قتل فيها عشرات الضباط والجنود في لانش دمياط، لو طلعوا بيان في سقوط طياره الاباتشي فيها المقدم والرائد في ابو حماد في الشرقيه، لو طلعوا بيان في استشهاد 12 جندي جنوب رفح منذ عده اسابيع، كان طلعوا بيان. احنا النهارده حضرتك بنتكلم على المتحدث الرسمي ده شغال بمنظومه معينه بحاله هوائيه معينه. انا لا استطيع حتى هذه اللحظه ان افسرها، ولكن هذا لا يمنع اغتيال اعلى يا استاذ هيثم، اغتيال اعلى استشهاد واغتيال اعلى قياده منذ الانقلاب. الا تستحق بيان؟ لما القوات المسلحه تخفي البيان عن استشهاد العميد عادل رجائي، ده ما لفتش انتباهك ولا لفت انتباهك انه يعني هل النهارده يعني يا استاذ معتز، انا اتفق معاك في حاجه طبعا، نحط بس قضيه للحوار تكون موضوعيه. النهارده يكاد المريب يقول خذوني. النهارده اي حد عيل صغير فراش شغال في المخابرات، يعني المفروض النهارده عشان يبعدوا التهمه عن نفسهم يطلعوا بيان ويظبطوا الدنيا ويحبكوا المسائل. لكن موضوع التجاهل وموضوع ان هم عدم المشاركه في الجنازه الرسميه، الكلام ده بالعكس، ده يعني ده لو هم حتى يعني المؤاخذه يعني ما يفهموش حاجه خالص في علم المخابرات والجريمه المنظمه، ما حدش يعمل كده. يعني هو النهارده اللي عايز يقتل واحد بيقول للناس انا قتلته، فبالتالي مش هطلع بيان وبالتالي مش شارك في جنازته. هذا امر من حالات اللي حضرتك الارتباك، من حالات الشلل الفكري، من حالات ارتباك بتعزو ده للارتباك والشلل الفكري. طب انت مع انهي روايه يا استاذ هيثم؟ والله حضرتك انا النهارده لازم النهارده في هذه اللحظه يا استاذ معتز انتظر واخد يعني نفس هادئ شويه، والتصرف في القرار هيبقى اشوف النهارده اللي هو الثوره دي تعمل معايا ايه، واجمع معلوماتي واشغل نفسي يا استاذ معتز بالمؤتمر اللي اتعمل صرف عليه 45 مليون جنيه من دم الشعب المصري. اشغل نفسي بالحراك اللي جاي واللي هو عايز يبرده لي ويقول لي ان في ناس في الجيش منقسمه وانت ما بتقلقش احنا البلد التغيير هيحصل، ويبقى في الاخر اعرف ويبقى عندي يقين ان التحرك والتغيير لن يتم الا بايدي المصريين وليس بالجيش. اصبح الان يعني الوضع لو في الشارع محدش عارف يتنفذ، فالوضع في الجيش لا هواء لا نفس لا ماء اصلا. طيب يعني انت بشكرك يا هيثم ابو خليل، تحب تضيف حاجه عشان بس ما كنتش قفلت وانت في حاجه حضرتك كنت عايز تقولها؟ بشكرك يا معتز على انك لي الفرصه، وبشكر ضيفك، ولكن عايز بس اقول للناس اللي هي في الاخر بتاخد الاراء بمنتهى القسوه وتتهمنا ان احنا ما دام تبنينا وجهه نظر معينه يبقى احنا عندنا مشكله فكريه او مشكله اخرى. لكن احنا بنتكلم يا جماعه في الاخر ان كثره ما شهدناه خلال اكثر من 3 سنوات، اللي يتلسع من الشوربه ينفخ في الزبادي يعني بالظبط. يعني نتمنى التراوي ومش كل فيديو يلقى لنا نعمل عليه ونحث عليه بهذه الصوره. يعني بشكرك زميلي العزيز الاعلامي والناشط الحقوقي استاذ هيثم ابو خليل، والذي يرى انه الفيديو مختلق حتى من غير عطوه كنانه، حتى لو انكر عطوه كنانه هو يرى انه فيديو مختلق وانه ليه اهداف مخابراتيه. بعود لحضرتك يا دكتور محمود، كان مهم جدا نسمع راي استاذ هيثم ابو خليل، مش بس عشان زميل، لو اي حد قال راي تاني هذا الموضوع بما انه لم نصل الى يقين كبرنامج على الاقل بنسبه 100%، فكل لازم نستمع لكل الاطراف. قطعت روايتك وتحدثت، وانت كنت تتحدث انه الفيديو صحيح بنسبه 100% وعلى سيطره دحلان وعلى ان عندك العديد من الشواهد. طيب قبل ما اكمل بس اتفضل.
انا في قلب التغريدات دي، التغريده رقم 15 يا ريت الاستاذ هيثم والساده المشاهدين يقروها. انا كنت كاتب باللفظ: الحقيقه مره، لذا تميل بعض العقول لانكارها لتجنب الالم، لكن من يقرأ تاريخ مصر منذ 52 سيعرف أن جرائم السيسي مجرد سير على ضرب عبد الناصر. وحاطط بقى صورة لمحمد نجيب، صورة أو مقتطف من كتاب محمد نجيب، اللي محمد نجيب بيروي فيه عن البغدادي عبد اللطيف البغدادي أن عبد الناصر قام بتفجيرات في مصر، ب6 تفجيرات، عشان يقنع الشعب بأنه هو لازم يكون في قمع أمني، ويقنع أن مسألة إلغاء الأحزاب في ذلك الوقت وتدمير الديمقراطية هو طريق أوحد، وهذا ما يفعله السيسي. فأنا كتبت التغريدة دي. الحقائق مرة، لذلك إحنا بعض العقول ما بتستوعبش، ما بتقدرش تهضم المرارة دي، مرارة شديدة في الحلق، ولكن دي هي تبقى حقيقة مهما نقعد نحلل، لأن هو الأستاذ هيثم بيبني كل دوت الفرضيات دي على تحليله وليس على معلومة راسخة في إيده، بأن العقل عنده رافض زي كتير من المصريين. العقل رافض أن يكون في جرائم بهذا البشاعة بتصدر ممن يحكم الآن، أن اللي يكون بيحكم بهذه الدموية والجرم البشع. فبالتالي الحقيقة بتفضل حقيقة في الآخر، وأنا اللي سردته بأؤكد أنه معلومات وليس تحليل وليس استنتاج، ولكنه معلومات بمواثيق وصلت لي 1 2 3، وهي مش الأولى. أنا كنت أفردت معلومات قبل كده عن أحداث أخرى، قبلها عن الزقدان في جوليو روجيني سنة. قلت لي إن في ربط عندك بين جوليو روجيني وحادثة استشهاد العميد عادل ريجيني. يعني أنا بأؤكد وأيضا على مسؤوليتي الشخصية أن من قتل ريجيني هو ابن عبد الفتاح السيسي، واشترك في تعذيبه بيده مباشرة. وكانت الأمر رسالة إلى كل من هو ناشط حقوقي وكل من هو صحفي مصري صحفي أجنبي أن لا تقربوا مصر، مصر هلاك لكم. وهم ما كانوش يعني متنبهين ان المجتمع الدولي هيقوم، لانه ده اوروبي وايطالي وكده. كانوا مفكرين انها هتكون رسالة رعب وهتكون يعني عاصفة في فنجان وهتمر. انت هل تتخيل انه السيسي او النظام، اذا يعني فكرت في وجهة نظرك او وقفت في نفس الجانب اللي حضرتك بتنظر منه، انه محتاج يستخدم ابنه يورطه في كل ده، وانه ما عندوش حد ممكن يقيم هذه الافعال غير محمود السيسي؟ هنا نقطة مهمة جدا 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 جدا، وتحدث عنها الفيديو. والنقطة دي انا اتكلمت فيها من حوالي سنة و3 4 شهور، كنت كتبتها على تويتر وقعدت تغريدها لسه من حوالي اسبوع. ان ادارة الاجهزة الامنية الحالية في مصر لم يعد فيها كتابة ابدا، التعليمات كلها تصدر شفويا. يعني النهارده لما هيسقط النظام دوت، لما هنيجي نحاكمه احنا مش هنلاقي حد يعني ليه توقيع على ورقة واحدة بتصفية باغتيالات الناس اللي اغتيلت في بيوتها، بالإعدامات، بالاعتقالات، عشرات الآلاف. تقريبا مش هنلاقي ورقة واحدة من الجرائم دي كلها، ولكن حكاية التعليمات كلها شفوية تليفونيا. طيب دي أكد عليه الفيديو برضو، هنعيد الفيديو تاني لأن جايلي طلبات لأن احنا نعيد الفيديو، هنعيده. ولكن إيطاليا نفسها لم تجرؤ انها تقول جمله زي دي، لم تلمح حتى. لا انا بنتابع الموضوع. لا جريدة فوتورا تقريبا الايطاليه اتكلمت، هي خدت الروايه بتاعتي اللي انا كتبتها على تويتر بالعربي بالمناسبه، ترجمتها، وبعد ذلك هي راحت بقى لابعد مني بمساله التسجيلات. وهي اول من يعني اوضح ان احد مصادري المهمه اللي بعتمد عليها هي التسجيلات الصوتيه. وبمناسبه التسجيلات الصوتيه، يعني بالنسبه للأستاذ، يعني هي نقلت قصه زي ما انا بعمل دلوقتي، مع احترامي خليني لازم نكون دقيقين. هي حكايه روايه. هي دلوقتي انا لا اتبنى قصتك ولا اتبنى قصه استاذ هيثم قبل بدايه الحلقه وطول الاسبوع اللي فات وبعد نهايه هذه الفقره اللي بشرف فيها باستضافه حضرتك وشرفت بيها بدخول زميلي هيثم ابو خليل. ما زلنا نمتلك شيء واحد، ده اللي احنا بنعبر عنه او يعبر عن هذا البرنامج، والبرنامج ده مش انا بس، كميه ناس الحقيقه هم اكتر مني بكتير وافضل مني بكتير. ما زلنا فقط نتساءل، اين بيان القوات المسلحه؟ لماذا لم يصدر بيان للقوات المسلحه؟ الجريده الايطاليه نقلت عنك بتقول، يبقى لم تتبنى هذه الروايه. لا رجحت روايتي، يعني هي نقلت عني ان الروايه دي صادقه، لان هم والروايه بتاعتي ديت هي اللي خلت النيابه العامه الايطاليه بالمناسبه تقول للسيسي لا استنى، انت جاي لنا ب5 اشخاص ان انت قتلتهم
وقال الايطاليين ساعتها باللفظ للوفد اللي راح لهم من وزاره العدل المصريه: المصريون اتوا يستخفوا بعقولنا. لما ورد لهم ضيفك الكريم، جايه لي رساله دلوقتي من ضمن ان الحاجات، ضيفك الكريم محمود زيزو عارف كل المعلومات دي، ومين قتل للاسف بس عليه ضغط كبير ومين قتل للاسف البث المباشر الكلمه بتضيع، بس هو محمود زيزو بيقول لك ضيفك الكريم عارف كل المعلومات دي وعارف مين قتل ريجيني وليه سكت كل الفتره دي، ايه اللي سكته؟ لا دي انا فحوى كلمات. انا كلمات. بكتب على تويتر دايما باستمرار، يعني هو مش متابعني على تويتر، انا بكتب دايما على تويتر يعني كل الاحداث، وبكتب احداث خطيره جدا، وبتطرق لامور حتى اقليميه. يعني هخرج سنه بسيطه بس كده من الموضوع. يعني مثلا انا لما شفت المملكه العربيه السعوديه بيتم توريطها في موضوع جزيرتي تيران وصنافير، انا قلت لهم على تويتر، قلت لهم استنوا يا جماعه انتبهوا، انتم السيسي بيورطكم في فخ يا سعوديه لتيران وصنافير، انتم دخولكم تيران وصنافير يعني اوتوماتيكيا انكم اصبحتم طرف في كامب ديفيد، ما يعني اوتوماتيكيا وتلقائيا شئتم ام ابيتم ان انتم معترفين باسرائيل، وبذلك اعطيتم لايران سكينا قويا على رقبتكم، وستقول ايران انكم صديقا لاسرائيل، وبالتالي سيسمعها العالم الاسلامي وستلعب بالمشاعر، والناس هتسمعها وهتجري وراها زي ما حصل في حرب حزب الله في 2006، لان ايران تجيد النوع دوت من اللعب. فانتبهوا. لا انا بكتب كل الامور، يعني هو مش متابعني فقط على تويتر، لان نافذتي على العالم تويتر بكتب بيها دايما، وانا بكتب باللغه العربيه تقريبا فقط، حتى يعني مش بكتب بالانجليزي. نرجع بقى الموضوع. طيب انا بحاول اقرا بس اتابع البث المباشر، الناس التعليقات شكلها ايه. طيب تعالى بقى القادم، اسف عذرا، زي ما قال القادم اوسخ من ايام المماليك، هكذا ختم هذا الفيديو. بعض الاسئله السريعه، البعض بيقول لك ليه الفيديو ده، بعض الناس راي في تحليلها الفيديو ده معمول السيسي بيضرب في صدق صبحي، معمول كأن صدق صبحي اللي قتل، والبعض بيقول لك وساميه زين العابدين اللي هي زوجة الشهيد عادل رجائي، يعني ايه تجتمع مع رتب كبيره زي كده قبلها ب 24 ساعه؟ ايه السبب؟ طيب الاول ان السيسي ده مش متفبرك، الفيلم ده مش متفبرك. هقول لك دليل عدم فبركته ايه، ان الراجل ده ذكر اسماء معينه، لو الناس دي مش موجوده كان على الاقل زمايلهم في الوحده دول كانوا كتبوا على وسائل التواصل الاجتماعي. مش هقول لك بقى بيان صدر من الجيش او من وزير الدفاع، لا كان من جوه الدايره دي من كتب او يعني فند الامر. عايز تقول ان هي الدايره اللي بيقول فيها الاسامي الرجل ده، هتقول مثلا يا جماعه الراجل ده هاتش اي ظباط يكتبوا على حساباتهم واحنا ما عندناش حد بالاسم ده اصلا. بالظبط، من الكتيبه دي الكتيبه دي كان هيقول لك لا ما عندناش احنا حد اسمه عبد الحليم محمد كذا، اللي هو الشخص اللي ذكره ده. لكن انت ما كانش عندك الاسامي دي؟ انا ما كانش عندي، لا الاسامي دي ما كانتش جايه لك الحقيقه، لا ما كانش عندي. أيوة. ولا كنت ذكرتها على تويتر برضه. أيوة. انا كان عندي احداث معينه فلذلك انا كتبتها. هو طب ساميه زين العابدين قبل ما اروح لساميه، بس هو ده باين عليه خالص ان هو من النقطه صفر، ان هو موجود في الدايره في المكتب نفسه او على اطلاع بالمخطط من الداخل. لازم يكون ضابط ولا ممكن يكون في جهاز مخابراتي؟ عامة لازم يكون ضابط او يكون من جهاز مخابراتي، لان هو جهاز المخابرات بياخد من سواء المخابرات الحربيه او العامه بتاخد من الجيش. موضوع ساميه بقى، ساميه زين العابدين زوجة الشهيد عادل رجائي حقيقة، واللي ما قالتش القصه دي خالص. خد بالكم يا جماعه، مراته واخوه ما حدش جاب سيره القصه دي، لا ومش هيذكروا، لان انا بميل فعلا لفكره. انا من اول ما شفت ساميه دي يوم وفاه عادل رجائي، العميد اركان حرب عادل رجائي، انا ادركت ان المراه دي غير طبيعيه. انت عارف ان انا تخصصي الدقيق قانون جنائي دولي، انا دارس قانون جنائي دولي والدكتوراه بتاعتي في القانون الجنائي الدولي. القانون الجنائي قائم على نظريه او على اساس قوي اسمه الكريمنولوجي، علم الاجرام. علم الاجرام دوت جواه بقى القلب بتاعه هو علم السلوكيات والتصرف. علم السلوكيات والتصرف البناء التركيبي بتاعه هو لغه الجسد. وانت بتتكلم اقعد اتكلم، قول انا رسول مرسل من السماء. لغه جسدك بيتكلم بلغه اخرى، خد بالك. انا لما شفت المراه دي لغه جسدها كاذبه 100%. بمعنى اولا ليس هناك ادنى حزن على رفيق عمر ورفيق درب لامراه مصريه تقليديه او لاي انثى فقدت ذكرها. اي انثى بتفقد الذكر حتى في الحيوانات بنلاقي عفوا الكلبه تقف تعوي بحزن. المرأة دي لم يكن فيها في نبرتها أي صوت انكسار الحزن. صلابة، يمكن عايزة ترسم صورة الصلابة. مستحيل، حتى لو الصلابة غير عدم الاعتناء واللامبالاة، دي كان عندها لا مبالاة.
ده رقم واحد. رقم اتنين، لو لاحظت انها كانت لغه الجسد برضو لابسه الوان مشجره وهي بتتكلم على التلفزيون المصري في ليلتها. طب ازاي مقتل رجلك لاسره مصريه؟ يعني حتى الاسر الاجنبيه، المراه الاجنبيه مستحيل ان راجلها يكون مقتول الصبح وهي لابسه الوان بالليل. يعني ده الكلام ده ما بيحصلش في باريس لامراه فرنسيه مثلا. المهم، رقم ثلاثة وهو الاهم، نوع الروايات اللي قدمتها بقى. هنا ده المهم قوي. المراه دي اتكلمت وقالت كلام يعني فعلا مش طبيعي، وهو ترويج للجنان الرسمي اللي كان بيطلعوا بعض مهابيل السيسي، ان مش عارف اصل السيسي اثر قائد الاصول السادس الامريكي. ان المراه دي قالت ان الجيش الامريكي السيده المراه، ما هي المرأة انت قلت المرأة دي قالت المرأة ايوه ان الجيش قتل رجلي لان هو اللي اثر قائد الاسطول على ذكر قائد الاسطول السادس. كان الغيط يا جماعه، انا عارف هغرد بره السرب دقيقه ثانيه بس، كان رد على الحكايه دي. عايزين نبقى الفيديو ده النهارده ان شاء الله نعمله، يعني حاول يقفز عليها لان زي ما قلت لكم حصل خلاف شديد في البيت. اتفضل. لما تطلع هي تقول اصل الجيش الامريكي وامريكا اللي قتلت رجلي عشان هو اللي اثر قائد الاسطول السادس. مجمل الاحداث هنا بقى لغه الجسد بتاعتها بنوع الروايات اللي هي قدمتها يدلك دلاله حتميه ويقودك الى ان المراه دي فعلا في احتماليه كبيره جدا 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 بتورطها في التواطؤ على زوجها بمبلغ مالي او باي مغرم من مغريات الحياه. وعلى فكره او بخوف، او لا، ما اعتقدش خوف. لو بتحب بجد المراه مستحيل تدافع عنك وتستأسد عليك. تستأسد عليك، يعني انا عن تجربه بقى. يعني تستأسد عليك، تستأسد لك قصدك يعني. عليك بمعنى حمايه لك. المراه تستأسد عليك. انا يعني ناس كتيره قوي، يعني انا هخرج بس سنه كده في حاجه. ناس كتير قوي ما تعرفش ان يعني، او مش عايز اخد في الامر ده. طيب، في بعض بيقول لك، يعني جاي لي مثلا راي بيقول لك الفيديو مخابراتي فعلا، لكن لتوريط صدق صبحي وضمان وجوده دائما بجوار السيسي وعدم التخلي عنه. ربما تكون المعلومات التي به سليمه لضمان عدم خيانه صدقي. لا صدقني، هي المساله بص اقول لك على حاجه. لا السيسي هيقدر يرمي صدقي ولا صدقي هيقدر يرمي السيسي، لان الاثنين انا كتبتها على تويتر 50,000 مرة. الاثنين دمى جمع دمية تم تخليقهم وتصنيعهم كده تصنيعا كده بفضائيات صورت السيسي ان هو حامي الديار طارد الاشرار، وكان الهدف منها افشال التجربه الديمقراطيه وتجربه الصناديق في مصر، خوفا من الاخوه في الامارات ان تصلهم رياح التغرير. وانا رديت على جمال خاشقجي الصبح لما كاتب، يعني في عفوا انا اسف مش انا طبعا، هو اليوم السابع، هو واحد في اليوم السابع كاتب بيت شعر قبيح جدا، اولاد الكذا. تامر عبد المنعم. عايزين نستعرض الكلمه، مش عارفين والله، يعني عايزين يعني نلاقي فيها حته نعرف ننقلها لحضراتكم، جايه في جريده وهو ده بيوصف السعوديه. انا بص يعني المشكله حقيقه مش عارفين ننقلها والله، يعني لا ما هتتنقل ازاي دي؟ هو يعني الا لو قلنا ارجوك تكفي بالاشاره. يعني تامر عبد المنعم وصف وصف سيء جدا جدا بشكله، قال لك انا ده بيت شعر. لا وبيقول لك ده يعني بيقول لهم ايه؟ اولاد الكذا ان حظيره خنزير اطهر من اطهركم. يا اخي يعني ده الفجر وصل، لان انت بتوصف المملكه العربيه السعوديه، بتوصف شعب، وبتوصف شعب نزل عليه القران وهم احفاد صحابه. يعني الخنزير يعني يتأفف من وصفك انت يا اخي، عفوا في الكلمه، ده احفاد الصحابه او معظمهم احفاد الصحابه. سيدي في مكه والمدينه اطهر حتتين وغير كده ده في مقدساتنا كمسلمين. سيبك من الشعب وسيبك من الافراد، يعني ماليش دعوه بالحكومه هنا، انا بتكلم على الشعب، انا ماليش دعوه بالحكومه تامر عبد المنعم اهو، انا بتكلم الشخص دوت يعني جنان رسمي اللي بيحصل دوت. فجمال خاشقجي لما كتب النهارده ان تغير في مصر كل شيء وهذا الاعلام ليس اعلام مصر وسيزول، قلت له لا عزيزي، ده هو دوت المليارات اللي ضخها خالد التويجري لما كان رئيس الديوان الملكي، من مليارات الشعب السعودي ليصنع عبد الفتاح السيسي مع مليارات الامارات باعلام هم في صحراء فرعون ليخلقوا عبد الفتاح السيسي كدميه ويصوروه باعلام زائف كطارد الاشرار وكرجل يعني حاكم الديار. تعتقد في هذا الفيديو لو حبيت تلخص في دقيقتين تقول لي معتز راي دكتور محمود رفعت، تلخص اللي ما حضرش معانا هذا النقاش، هذا الفيديو ورايك اللي سبق الفيديو في 18 تويته واللي بتتفقوا في نسبه كبيره جدا من الروايه التي يتم تداولها. دقيقتين بقى عشان اقول لك اللي حصل ايه. اللي حصل ان بعد موضوع الزقدان
تم كمين الزقدان. كمين الزقدان من حوالي 3 أسابيع. محمد دحلان هو اللي يعني بعت المخطط لمصر، والمخطط دوت محمود بن عبد الفتاح السيسي هو اللي قام بتنفيذه، واشترك فيه عدد من الرتب العسكريه تقريبا 6 أشخاص. انا كنت كتبتها برضو في حوالي 20 تويته، الناس ممكن تراجعها. المخطط ده كان هو رقم ألف، أو ده اللي هيحصل رقم ألف. رقم ب كان هيحصل حاجة تانية بره. فأنا حذرت من الأمر. إن بعدها فعلا بحوالي 10 أيام حصل اغتيال العميد عادل رجائي. اللي حصل إن يومها في سيارتين انطلقوا عصرا من العريش، وكان فيهم وليه من العريش؟ لأن دول رجالة محمد دحلان، ده قوقع محمد دحلان. يا جماعة أنا كتبت برضو على تويتر إن محمد دحلان ليه حوالي 8000 راجل هم بيشكلوا عصابة كبيرة، هم اللي قتلوا جنودنا في 2012، والتي لم نعرف ولن نعرف من الفاعل، لأن الفاعل يحكم الآن. والكلام ده على مسؤوليتي، ان في 2012 من قتل جنودنا هم رجاله محمد دحلان، وقت ما كان عبد الفتاح السيسي رئيس جهاز المخابرات الحربيه المصري. عبد الفتاح السيسي هو من فتح الباب ومن قتل رجاله محمد دحلان، ولن نعرف من هم القتله الا لو حاكمنا عبد الفتاح السيسي يوما ما. اللي حصل ان وال 8000 دول على فكره بيروح لهم بقى، والكلام ده برضو على مسؤوليتي بقوله لك، بيروح لهم مرتباتهم وتسليحهم من الامارات ابتداء من 2011. اللي حصل ان انطلقت سيارتين من العريش كان فيها مجموعه من الافراد. السيارتين دول قادهم 2 ضباط في المخابرات الحربيه، واحد برتبه رائد وواحد برتبه نقيب. وصلوا القاهره الساعه حوالي 2 صباحا 2 فجرا، توجهوا للشقه في مدينه نصر في الحي الثامن. كانوا مستاجرين او كانت مستاجره ببطاقه مصريه مزوره. قعدوا فيها فترة حوالي 4 أيام، ما خرجوش تقريبا، ولكن الضباط كانوا خرجوا تاني يوم الساعة حوالي 11 صباحا. قعدوا في الباقي المجموعة قعدوا في الشقة دي، وكان عندهم أكلهم وقعدوا. يعني أنا بوصف لك كأن أنا كنت قاعد معاهم على فكرة، لدرجة إن في ناس على تويتر يعني اتهمتني إن أنا كنت قاعد معاهم أو إن أنا يعني شريك فيهم، بس يعني ده جنون رسمي طبعا يعني. ما علينا. المهم، فاللي حصل إن الناس دي يوم تنفيذ العملية ال2 ضباط دول راحوا فعلا استقلوهم بسيارتين وحطوهم ومشوا. الاخ اللي بيتكلم في الفيديو دوت، الضابط دوت، ربما هو من النقطه صفر زي ما بقول لك، او هو اكيد من النقطه صفر، ليس ربما، لان هو ذكر اسم تقريبا من ال2 الضباط دول ومشوا. بعد كده الهروب تم بموتوسيكلات وسياره بعد كده بالمناسبه يعني. تمت عمليه الاغتيال والناس دي هربت سالمه مسلمه. الروايه اللي انا بحكيها لك دي حدثت كما هي بحذافيرها. يعنيني ان انا اقول ان ما ينفعش ان انا يكون ليا هدف غير مصلحه مصر. باختصار شديد جدا، انا ما عنديش اي طموح لا سياسي في مصر ولكن عندك طموح سياسي بره. انا اعتقد ان انت ما انا هكمل لك اهو. اتفضل. المفاجاه اللي انا بخص بيها برنامجك، اتفضل. وانا وعدت بيها متابعيني على تويتر وهم مستنيينها بقالهم كتير قوي. وهي الذي يعني اعتقد ان السيسي مش هينام لما يسمع المفاجاه دي مني. هديه مني للذي توتر اعصابه. انا توكلت على الله ونويت الترشح لانتخابات البرلمان الاوروبي لاكون عضو للبرلمان في البرلمان الاوروبي عن المملكه البلجيكيه. يعني معاك الجنسيه البلجيكيه؟ جواز سفر اهو. لا مش عايز اشوف. انا حطيته على تويتر على فكره على يعني معاك الجنسيتين ولا تنزلت على المصريه؟ لا، ولو عمري هتنزل على المصريه. وكثير لا يعرف ان امي مش مصريه. كثير لا يعرف هذا المعطى، ولكني مصري قلبا وقالبا. وامي مش عربيه اصلا كمان. ولكنها إيه مسلمه. يعني اسال مسلمه انت اللي فتحت الموضوع من البلد دي. والدتك تركيه؟ انا مسلمه تركيه. مسلمه طبعا. والدك وهي مصري. من حفظتني القران. انا حافظ القران كله بقراءه ورشه عن حفص عن عاصم وانا عندي 13 سنه، وبالقراءه الثانيه ورشه عن نافع وانا عندي 14 سنه بالمناسبه يعني. والد حضرتك مصري 100% تمام يعني، ويمتد بجذوره العربيه الى قحطان اليمن يعني. ف بميل لمصريتي مع احترامي الشديد طبعا لاخوالي التراكوة، يعني ده بلد جميله جدا وكل حاجه، والجنسيه البلجيكيه. ولكن انا معايا اكتر من واحده. انا كتبتها على تويتر ان كتير من الدول العالم اهدتني تاشيرات، وانا ممكن اوري لك دلوقتي تاشيرات حتى الامارات. فستترشح للاتحاد الاوروبي، للبرلمان الاوروبي. بلجيكا هترشحك باذن الله. وليه المفروض السيسي يعني ضايق السيسي ليه؟ سامحني ما اقصدش اي اهانه يعني. لان دوت هيشكل عنصر ضغط شديد جدا، مش بس على السيسي ولكن على قوى ما اسميها قوى الظلام في المنطقه. ما زلت تصر ان ابن عبد الفتاح السيسي محمود هو من تزعم عمليه قتل الشهيد عادل رجائي وجوليو ريجيني 100%، وعلى مسؤوليتي اؤكد هذا الكلام، وستثبت الاحداث والتاريخ هذا ما اقول. ومره اخرى ليس عندي طموح في مصر، وليس
وليس عند السيسي ما يعطيني، أنا كتبتها على تويتر مليون مرة، لا تملك دولة في الكوكب ما يكفي لشراء محمود رفعت. دكتور محمود رفعت رئيس المعهد الأوروبي للقانون الدولي والعلاقات الدولية، بشكر حضرتك شكرا جزيلا. عندنا إن شاء الله على وعد باللقاء لأن عندنا مواضيع كتيرة، ولكن حديث الساعة النهاردة كان على هذا الفيديو وهذه الرواية. إذن دكتور محمود رفعت ما زال يصر ويراهن بكل مستقبله السياسي القادم وسمعته على هذه القصة التي أيضا ظهر فيديو عرضناه لحضراتكم مرتين النهاردة في حلقة النهاردة، في حين أن الزميل هيثم أبو خليل كمان كان معنا على الهواء وأصر في روايته أنه هذه القصة مختلقة. نحن نصر على شيء وحيد في برنامج مع معتز قبل ما اطلع الفاصل، أننا ما زلنا ننتظر بيان القوات المسلحة في هذا الحادث الشائك.